لا رد لك ما الطيبين أفضلهم خلي يتكلم لو خطا واستمعه الطيبين أفضلهم الأعقلهم من يحترق فيه الخطا ويوجعه وخلك إذا دار الحديث أثقلهم الصمت يستر صاحبه ويرفعه وإذا تكلمت الكلام اسألهم من يقلع اللي يزرعه ويزرعه ومن آخر اللي يجلسوا أولهم يوم المراجل تنحني من صنعه وخلك على قول المثل أبخلهم عن ذكر مفتاح الفواد وشرعه لا تذكر اللي في الجمال أجملهم من كذب الليل بدموع الشمعة وخلك معلم العرب أكملهم طيب ومعاني واحترام وسمعة اللي لياجوا الطيبين أفضلهم فضل المصلي في صلاة الجمعة.